رشوهم يا فرحهم وهناهم، بالوارد رشوهم مين الليل بحلاهم. مشاهدينا الكرام، مشاهدي راديو الشباب، نتواجد في منزل المتفوقة والتي حصلت على معدل الأول مكرر على فلسطين، أسيل البحطيطي 99.6. كنت دقيقة كاملة بس أطلع في النتيجة إنه أتأكد إنه هي جد أو لا. بعدين طبعا كانت فرحة والكل فرح الحمد لله. فصراحة بتمنى لو يعني بس في فترة هي توجيه أو الشهر هذا يزيدوا مدة الكهرباء، أو مش عارفة كيف صراحة الحل هو، بس إنه كان في صعوبات بشكل عام لكل الطلبة. الحمد لله رب العالمين. والله يعني كانت هي مش صدمة الحمد لله، لأن أنا كنت متوقعة لها الحمد لله، بس كتير انبسطنا الحمد لله، وفرحت هي وإحنا فرحنا، والحمد لله جابت المعدل اللي هي نفسها فيه واللي بتتمناه، لأنها هي بتستاهل، درست ونالت اللي بدها إياه. كتير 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 انبسطت كتير عن جد. ربنا هيك يا رب.